وأما اتخاذ الكلب وكون الإنسان يقتنيه فإن هذا حرام، بل هو من كبائر الذنوب والعياذ بالله. ومن حكمة الله عز وجل أن الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. يقال إن الكفار من اليهود والنصارى والشيوعيين وغيرهم في الشرق والغرب كل واحد له كلب والعياذ بالله يصطحبه معه، وإذا اشترى اللحم أعطاه اللحم الجيد وأكل هو اللحم الردي، وكل يوم ينظفه بالصابون والمنظفات الأخرى، مع أنه لو نظفه بماء البحار كلها وصابون العالم كلهم ما طهر، لأن نجاسته عينية، والنجاسة العينية لا تطهر إلا بتلفها وزوالها بالكلية. لكن هذه من حكمة الله، وبه تعرف حكمة الله عز وجل أن يألف هؤلاء الخبثاء ما كان خبيثا. وهذا يدل على أن اتخاذ الكلاب من كبائر الذنوب إلا ما استثنى: الصيد والحرث والماشي، وما عدا ذلك فإنه حرام. ثم إن نجاسة الكلب أخبث النجاسات، أخبث نجاسة في الحيوان نجاسة الكلب، فالذي يتخذ الكلب بدون ما استثني ينقص كل يوم من أجره مثل جبلي أحد. المهم أن اتخاذ الكلب بلا سبب شرعي كبيرة من كبائر الذنوب، والله موفق.